أيها الإخوة في الله، إن نعم الله سبحانه وتعالى علينا لا تعد ولا تحصى. قال سبحانه: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. نتقلب بنعم الله صباح مساء وليل نهار، والواجب على كل مسلم أن يشكر نعمة الله ولا يكفرها. ألا وإن من نعم الله العظيمة وآلائه الجسيمة نعمة قد تتحول إلى نقمة إن لم تستخدمها في طاعة الله. هذه النعمة أيها الإخوة هي عضو من أعضاء جسمك، به قد تبلغ المنازل العليا من الجنة والدرجات الرفيعة في أعلى الجنان، وبه والعياذ بالله ربما يزل بسببه الإنسان في النار 70 خريفا. إنها نعمة اللسان. قال سبحانه: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. اللسان أيها الأحبة صغير حجمه عظيم جرمه. اللسان عليك أن تستخدم كلمات التي يخرج منه بطاعة ربك. ما أجمل الإنسان أيها الإخوة حين يستثمر كلماته في ذكر الله. وانظر إلى الفضل الكبير والثواب العظيم والأجر الجزيل في هذه العبادة السهلة اليسيرة على من يسرها الله له. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر خير لي مما طلعت عليه الشمس. خير من الدنيا وما فيها. 4 كلمات هن الباقيات الصالحات. يقول عليه الصلاة والسلام: من قال سبحان الله وبحمده غرست له نخلة في الجنة. تأمل كم الإنسان يا أخي المسلم يتعب من أجل نخلة في الدنيا، كم ينفق عليها الأموال ويضع لها الأسمدة والمياه حتى تعطي ثمرها بعد سنوات، ولكن نخل الجنة غير. نخل الجنة ليس كنخل الدنيا، بجهد بسيط لا تكلفك جزء من الثانية. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، تملأان الميزان. ما بين السماء والأرض ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن. لماذا يبتعد الإنسان عن هذه العبادة أيها الإخوة؟ بلغو ولغط وحديث دنيوي. بل ربما الإنسان يا أخي المسلم هذا العضو وكأنه أمير لكل الأعضاء. اللسان كأنه رئيس لكل الأعضاء. يقول عليه الصلاة والسلام: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه، ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه. ويقول عليه الصلاة والسلام فيما رواه أبو داود بإسناد صحيح، قال صلوات الله وسلامه عليه: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان. ما معنى تكفر اللسان؟ يعني تخضع له وتتذلل له. كل الأعضاء تتذلل لهذا اللسان، تقول له: اتق الله فينا، فإن اعوججت اعوججنا، وإن استقمت استقمنا. انظر كم لهذا اللسان من خطورة في حياة المسلم. يا أخي الكلمة أنت تملكها ما دامت في جوفك، ولكن مجرد أن خرجت من لسانك ملكتك
وقادتك، وصرت ربما تريد أن تعتذر من الناس من أجل هذه الكلمة. يقول عليه الصلاة والسلام: إياك وما يعتذر منه. يفكر الإنسان يا أخي قبل أن يتكلم بأي كلمة، ولكن فما بالكم اليوم أيها الإخوة؟ أصبحت الغيبة فاكهة مجالسنا، والنميمة محببة إلى القلوب، والكذب حدث ولا حرج، وقول الزور كثير وكثير. فواحش وآثام وذنوب سببت الران على القلوب. ما السبب أيها الإخوة؟ كثير من الناس اليوم يحجم نفسه ويبتعد عن المعاصي الظاهرة، تجده لا يشرب الخمر ويبتعد عن الزنا، الفواحش الظاهرة يبتعد عنها، ولكن تجده في وقت آخر يفري في عباد الله فريا. فلان بخيل، وفلان قصير، وفلان طويل، وفلان تعبان. يا أخي، وما شأنك وشأن الخلق؟ النبي عليه الصلاة والسلام حدثنا عن الغيبة فقال: قال صلى الله عليه وسلم في تعريف الغيبة: ذكرك أخاك بما يكره. سأل الصحابي الجليل رسول الله عليه الصلاة والسلام، قال: يا رسول الله، أرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته. غيبة، حتى لو كان فلان بخيل وأنا قلت بخيل، أنت اغتبته، كسبت الإثم. وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. هذا بهتان، كذب زائد غيبة. طيب النميمة، انظر ماذا قال بعض السلف يا أخي عن النميمة. قال: إن النميمة أيها الإخوة تعريفها نقل الكلام على جهة الإفساد بين الناس، على جهة الإفساد. قال بعض السلف: إن النمام ليفسد في ساعة ما لا يفسده الساحر في سنة. انظر إلى عظم خطرها وكبير ضررها على المجتمع. الساحر أيها الإخوة الخبيث الملعون كم يفسد البيوتات، وكم يفرق بين الأحبة والأرحام والأزواج. النمام أشد خطورة بما يتسبب من مشكلات بين الأسر، بل وربما نزاعات بين القبائل بسبب كلمة واحدة ينقلها على جهة الإفساد. والنبي عليه الصلاة والسلام حذر أشد التحذير من هذه الفاحشة وهذه الكبيرة. قال صلوات الله وسلامه عليه: لا يدخل الجنة قتات. بعيد عن الجنة. القتات يعني النمام. حدث ولا حرج عن الخوض بالباطل والاستهزاء بالناس والسخرية إلى غير ذلك يا أخي من الفواحش، كلها فواحش لسانية توبق صاحبها. يقول عليه الصلاة والسلام فيما رواه البخاري: إن العبد ليتكلم من رضوان الله عز وجل بكلمة لا يلقي لها بالا، يلقي هذه الكلمة طيبة فتبلغ من رضوان الله تعالى حتى يرفعه الله بها درجات، لأنها كلمة طيبة. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. أما الكلمة الخبيثة انظر إلى أثرها. يقول عليه الصلاة والسلام: وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يزل بها في جهنم، وفي رواية يزل بها في جهنم 70 خريفا. يا الله، 70 سنة من أجل كلمة واحدة؟ نعم، لأن الله عز وجل أيها الإخوة
كل كلامنا محسوب، والألفاظ التي تخرج من ألسنتنا مكتوبة. قال سبحانه: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، يا إما في ميزان الحسنات يا إما في ميزان السيئات. فلينظر كل مسلم منا إلى حاله وماذا يتكلم بلسانه. والناظر المتأمل يا أخي المسلم في أحوال السلف الصالحين من الرعيل الأول من الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم، كانوا يكفون ألسنتهم عن الحرام، لا يخوضون بالباطل، عن اللغو هم معرضون، لا يتكلمون بالشر والخبث، يبتعدون عن هذه الكلمات التي يزل بها اليوم الناس، يبتعدون عن الفتن في ألسنتهم. يقول عمر رضي الله تعالى عنه: من كثر كلامه كثر لغطه، ومن كثر لغطه كثرت ذنوبه، ومن كثرت ذنوبه فالنار أولى به. ويقول ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: ما شيء في جسمك أحوج إلى طول حبس مثل لسانك. تأمل يا أخي حال السجين الذليل مذلول في سجنه، وكذا ينبغي أن يكون اللسان مذلول، أنت تذله، لا تتكلم يا أخي إلا بخير. يا أخي هذه وصية النبي عليه الصلاة والسلام. قال صلوات الله وسلامه عليه في الحديث المتفق عليه: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وفي حديث آخر قال صلوات الله وسلامه عليه: من صمت نجا. وكلنا يريد نجاته يا أخي في الدنيا والآخرة، فالزم هذا الطريق وهذا النهج المبارك بأن تصمت، لا تتكلم إلا بكل خير، شيء فيه خير تكلم، إن شككت هذا الأمر فيه شر فيه فتنة فاسكت فاصمت. ورسول الله صلى الله عليه وسلم كان يستثمر كلامه يا أخي بطاعة الله، بطاعة مولاه. كثير الصمت كان عليه الصلاة والسلام، وإن تكلم فبخير. جاء مرة رجل إلى أبي بكر، انظر يا أخي المعاملة، معاملة السيئة بالحسنة. سيئة جاءتك ولكن أنت تعامل الناس بالحسنة. جاء رجل إلى بكر قال له: والله لأسبنك مسبة تدخل بها حتى قبرك، يعني من كثر هذا السب وهذا الشتم واللعن لأدخلنها إلى قبرك. فقال: انظر يا أخي الكلام الطيب. فقال أبو بكر رضي الله عنه: والله تدخل قبرك لا قبري، هذه من عملك السيء. انظر ابن عباس يا أخي، ابن عباس مرة صاحبه رجل وصار يشتمه، يسب عليه طول الطريق وهو يسب ويشتم، وابن عباس لا يرد بكلمة واحدة، لأن الكلام محسوب يا أخي، الكلام محسوب عليك. فعندما بلغ مثل ما تقول حارة مشارف قومه، فقال له: يا ابن أخي، يا ابن أخي، ها قد بلغت مشارف قومنا، وإن سمعوا مسباتك فإني لا أأمن عليهم أن يضربوك، سيؤذونك، فهات ما عندك كله، خلص مسبات بعدين روح. فخجل الرجل من حاله وقال: اغفر لي يا ابن عباس. انظر كيف المقابلة. والله هذه الآية يجب أن نتأملها جيدا يا أخي. ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. يا أخي النبي عليه الصلاة والسلام يقول لنا: ليس المؤمن بطعان ولا لعان ولا فاحش ولا بذيء. كان عليه الصلاة والسلام كما تقول أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا ولا صخابا في الأسواق،
ولا يجازي السيئة بالسيئة، ولكن يعفو ويصفح. العفو والصفح يا أخي باللسان يكون خلاص عفوت عنك، سامحك الله. أما اليوم بسبب بعض الكلمات يهجر المسلم أخاه شهورا بل سنوات بسبب كلمة من الكلمات. يا أخي ما هذا الحال الذي وصلنا إليه؟ ونشكو قلة أمطار السماء، والسبب وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا، قال الله عز وجل قل هو من عند أنفسكم. نحن السبب يا أخي، علينا أن نحفظ ألسنتنا ولا نتكلم إلا بكل خير ونكفها. احفظ لسانك أيها الإنسان لا يلدغنك إنه ثعبان، كم في المقابر من قتيل لسانه كانت تهاب لقاءه الشجعان. لذلك يا أخي المسلم وصيتي لك كما أوصى رسول الله عليه الصلاة والسلام للصحابي الجليل الذي سأله. يا أخي انظر الصحابة والله حالهم يسعد، يعني مجرد قراءة سيرتهم تسعد. رجل صحابي كما يروي عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه يسأل النبي عليه الصلاة والسلام من نجاه، وكأنه في حال غريق يريد أن ينجو. من نجاه يريد أن ينجو. وددت النجاه كفافا لا لي ولا علي كما قال عمر رضي الله عنه. فمن أراد النجاة في الحياتين والسعادة في الدارين فلينظر إلى هذا الحديث. قال صلى الله عليه وسلم أمسك عليك لسانك. أول وصية أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطيئتك. وأختم أيها الإخوة الكرام، ربما بعض الناس يقول يا أخي معقول الله عز وجل يحاسبنا على كل شيء نتكلم؟ نعم سيحاسب. سأل معاذ رضي الله تعالى عنه هذا السؤال للنبي عليه الصلاة والسلام، شرح النبي عليه الصلاة والسلام كما روى الترمذي بإسناده الصحيح، شرح أن أصول الدين وأركان الإسلام وأسس الإيمان شرحه في حديث طويل، ثم قال لمعاذ رضي الله تعالى عنه قال ألا أخبرك بملاك ذلك كله، يعني بأمور تملك كل هذه الأمور التي ذكرتها. فقال بلى يا رسول الله. قال كف عليك هذا، وأشار إلى لسانه عليه الصلاة والسلام. سأل معاذ يا رسول الله أو إنا مؤاخذون بما نتكلم؟ معقول أن الله عز وجل كل شيء سيحاسبنا؟ فقال عليه الصلاة والسلام ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على مناخرهم، وفي رواية على وجوههم، إلا حصائد ألسنتهم. لذلك ليحذر المسلم من آفات اللسان وخطاياه، وليسعد في دنياه بأن يمسك لسانه ويكفه عن الحرام. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى كل خير، وأن يدفع عنا كل بلاء ووزر. اللهم اغفر وارحم واهد السبيل الأقوم، واعف عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. صل اللهم وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.